الله يا ماما، ريحة الأكل ريحتها جميلة. هو انت شيفي الشربيني واحنا ما نعرفش؟ ضحكت الأم وهي بتقول لبنتها: اه، بتجامليني يا حبيبة ماما، انت شكرا. انا عارفة اصلا يا ماما، الست اللي انت بتجيبي من عندها الفراخ دي بتبقى جميلة، والمزارع بتاعتها حلوة. بس الفرك بتاعي شاغلني قوي، ولا حتة الكبدة اللي في النص دي عجباني قوي. انا هاكلهم دلوقتي يا ماما. انا عارفاك انك جعانة، وانا كمان والله جعانة. بس هنعمل ايه؟ هي كلها ساعة ولا ساعة ونص بابا هيكون جه وهناكل مع بعض. واديني لسه بكمل الاكل. وبعدين صح، انت يجيليكي نفس انك تقولي ان انا عايز اكل الفراخ والكبده كده؟ يا شيخ، ده انا لسه ما غسلتهمش حتى، اقرفي شويه. صدمت لما شافت البنت جابت فعلا الفرخه بتاعتها النيه، اللي حتى امها لسه ما غسلتهاش، وعماله تاكل فيها بشراهه، بشراسه كبيره، وكأنها ما اكلتش من 100 سنه. الام بتقول لها الأم قالت لها: يا بنتي، يا بنتي استني، طيب أبوكي قرب. وبعدين انت ازاي مستحملة انك تاكليها بالقرف ده؟ يا ساتر يا رب، خليتيني أغلط في نعمة ربنا. ما كانش ينفع اللي انت بتعمليه ده. شيل الفراخ من بقك. طب اغسلها لك حتى واسويها لك. ايه ده؟ تعالي كده. اللي هي شهد اصلا ما قالتش لجوزها على اي حاجة، لان هي نسيت اصلا الموضوع. بس بعد كام يوم كانت لسه شهد مستمرة ان هي تقرأ في الكتب بتاعت السحر والكلام ده. وكانوا هما الاتنين خلاص بقوا مش طبيعيين، وبقوا شبه الملبوسين. هما الاتنين بقوا يتعاملوا تصرفات غريبة، ياكلوا الحاجة نية، يقعدوا يتكلموا وهما الاتنين مع بعض بلغة مش مفهومة. ساعات يقعدوا في الحمام، واحدة منهم تقعد في الحمام وتقفل النور وتعلي صوتها وتغني. هما الاتنين يعملوا ده ساعات وجوزها موجود، وساعات لأ وهو في الشغل. كانت تصرفاتهم فوق الغريبة. عاصم حلم كان غريب قوي بالنسبة له. تعالوا نشوف ايه هو الحلم ده. حلم ان لقى بنته ومراته مقربين من بعض وعمالين يتكلموا بلغتهم اللي هو مبقاش بجد فاهمهم، وكان بيتحير منهم بجد. وقفوا وقفوا كانوا عمالين يتكلموا ويشاوروا عليه. وفي مرة اتصدم لما شاف بنته ولقاها اتحول لشخص مخيف، شبه الراجل، وشه محروق، وأكنها هي مش بنته. بس آخر جملة كان سامعها منهم، وكان بيقول: الحمد لله إني فهمت منهم حاجة. كانوا بيقولوا: إحنا لازم نقتل عاصم. وكانوا بيتكلموا بصوت تخين قوي، بالذات بنته، كأنها مش طبيعية، كأنها بتتكلم بصوت راجل خشن قوي. راجل كان صوتها أرجل منه وأضخم وأضخم منه. كان الصوت غريب بالنسبة له. وكانوا بيقولوا: احنا لازم نقتل عاصم، لأن عاصم العقبة الوحيدة اللي في حياتنا، اللي في الشقة. احنا لازم نطرده، واحنا اللي ناخد الشقة. لما صحي وفاق من الحلم ما حكاش لحد على اي حاجة، وكأنه ولا حلم ولا اي حاجة من اللي هو حلمه. بس كان عمال يفكر، كان مشتت، ما كانش عارف يعمل ايه. كان ساعات بيتوه عن شغله وعن الحاجات اللي وراه من سبب الحلم اللي حلمه ده. هو هو اول مرة يحلم حلم بالطريقة دي، وما كانش يتوقع ان الحلم اصلا يجي في مراته وبنته، بنته اللي اتحولت لراجل ما يعرفش ملامحه. كان صاحي وكان حاسس باحساس غريب قوي. كان حاسس ان هو فرحان، قلبه مش خايف زي كل يوم قاعد فيها مع مراته وبنته. كان صاحي وحاسس ان هو فرحان. ولما صحي كان بياخد تليفونه من على الكومودينو اللي جنبه، بس اتفاجئ بالورقة اللي كانت فوقيه. وكانت ورقة ممضية من مراته، وكانت بتقوله:
انا مشيت وسبت لك البيت ومش عايزه اشوف وشك تاني، لان انا خلاص اتجهت للطريق اللي كنت حاسه ان هبقى فيه، لطريق السحر والاعمال والحاجات اللي انتوا عارفينها دي. وجوزها قعد يقرأ كتير، وكانت بتقوله انا ولا عمري هرجع لك، ولازم اقتلك وانتقم منك. طبعا هو انصدم وكان مش عارف يعمل ايه، بس قرر ان هو ما يبلغش الشرطة، لان هو ما صدق ان هو همه وانزاح من على قلب مراته، وهو مش مستوعب وعمال يدور في الورقة يمكن يلاقي فيها اي حاجة. بس الحمد لله قال الحمد لله، هم ونزاح. الست دي هي وبنتها كان عليها تصرفات، بس البنت لسه معايا، تلاقي امها هي اللي كانت عاملة فيها كده. انا لازم اخلي البنت معايا واعتني وارعى بيها. الحمد لله خفت من عليا، وانا ولا هروح ابلغ ولا حاجة، وهي كده كده البنت مقطوعة من شجرة. مش مشكلة مش مشكلة، احسن ما كانت تعمل فيا حاجة تقتلني ولا اي حاجة. اهو هم ونزاح الحمد لله. بقولك ايه يا حور، انتي ما سألتنيش على ماما النهاردة راحت فين؟ وانت مالك؟ انا مش عايز اسأل على حد ولا عايز اسأل عليها، ما لو سمحت مالكش دعوة. كده يا حور عيب يا حبيبتي انك تكلمي بابا بالاسلوب ده، المفروض تكوني تكلميه باحترام. وبعدين انا لما بسألك ماما فين ترد عليا بكل ادب. وانت مالك؟ انت مش هتعلمني الاحترام؟ وبعدين ما انت قريت الورقة وعرفت ان ماما هي راحت على جبل وراحت على مكان علشان تستقر في عالمها الجديد، وانا دلوقتي هخلص عليك علشان انا كمان اروح لها ونشتغل في اللي احنا عايزينه. انت العقبة الوحيدة اللي في حياتنا. بس ما لحقتش لان انا سجلت لها كل كلمة هي قالتها واسلوبها وهي بتقول انها خلص عليك، وكلمت الشرطة وبعت لهم التسجيل، وبعد كده جم خدوها على طول وحبسوها في القسم. بس كانت بتعمل تصرفات برضو غريبة. الشرطة عشان تستريح منها راحت ودتها مستشفى الأمراض العقلية، اللي هي مستشفى المجانين. وبعد ما قعدت فيها بتاع حوالي 3 شهور هربت. بس قبل وهي قاعدة كانت بتعذب المرضى وكانت بتعذب الدكاترة وكلهم. كانت الدكاترة والممرضات كانوا بيشتكوا منها جامد جدا ومن تصرفاتها الوحشة اللي بيغلبوها جدا. وبعد 3 شهور من قعدها في المستشفى اختفت وما بقاش ليها اي اثر دلوقتي. وحاليا انا بحكي لكم القصة بعد بالظبط 10 سنين من اختفائهم هما الاتنين، ومش عارف لهم اي اثر ولا حتى المكان بتاعهم. قلت الحمد لله ان هما بعدوا عني وعن شرهم. المستفاد من القصة انك ما تلجأش للسحر والاعمال والحاجات دي، لان هي حاجات حرام ووحشة قوي. شفتوا شهد مراتي كان اخرتها الهلاك والمشي في الطريق الغلط. بصوا اللي راحت لجأت للسهل على طول، ما كانتش بتدعي وتستنى نصيبها، كانت مستعجلة مستعجلة وعايزة تخلص اهي، ما صبرتش لغاية ما مشيت في الطريق الغلط. ده نصيحتي ليكم، اوعوا تستسهلوا، اصبروا لان كل حاجة ولها وقتها، ما تسبقوش الاوان لحسن هتخسروا كتير قوي. كده تكون نهاية فيديو قصة النهاردة. طبعا ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم اي قصة انا بنزلها على اليوتيوب. طبعا انا هسيب لكم رابط الانستجرام تحت في الديسكريبشن، روحوا تابعوني واكتبوا لي كل مشاكلكم واحنا ان شاء الله هنحلها لكم. وطبعا الكل هيساعد بعض وهنطلب اراء بعض، وانا هحاول احل لكم مشكلتكم. وقبل ما اقفل بقى طبعا متنسوش تحطوا لايك، واخر حاجه اقولها لكم سلام.